الله أكبر الله أكبر سبحانك سبحانك اللهم اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله ولا إله غيرك غيرك أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين رب العالمين الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم مالك مالك يوم الدين يوم الدين إياك إياك نعبد نعبد وإياك وإياك نستعين نستعين اهدنا اهدنا الصراط الصراط المستقيم المستقيم صراط الذين صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم عليهم غير غير المغضوب المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو قل هو والله والله أحد أحد الله الله هو الصمد الصمد لم يلد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له ولم يكن له كفوا كفوا أحد أحد الله أكبر الله أكبر سبحان سبحان ربي ربي العظيم العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله سمع الله لمن لمن حمده حمده ربنا ربنا لك لك الحمد الحمد الله أكبر الله أكبر سبحان سبحان ربي ربي الأعلى الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر التحيات التحيات لله لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى وعلى عباد الله عباد الله الصالحين الصالحين
الصالحين أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله اللهم صل على اللهم صل على محمد محمد وعلى وعلى آل علي محمد محمد كما صليت كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم إنك إنك حميد حميد مجيد مجيد اللهم بارك على اللهم بارك على محمد محمد وعلى وعلى آل محمد آل محمد كما باركت كما باركت على على إبراهيم إبراهيم وعلى وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم إنك إنك حميد مجيد حميد مجيد رب اجعلني رب اجعلني مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي ربنا ربنا وتقبل دعاء تقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يوم يقوم يقوم الحساب. الحساب. السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله. ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.